Bonjour tout le monde, bonjour mes étudiants, mes élèves. Notre chapitre, c'est pour un dysfonctionnement du système immunitaire. اضطرابات الجهاز المناعي. Bon, en général, comme une introduction, le système immunitaire est inoffensif vis-à-vis des éléments étrangers non pathogènes. Certaines personnes peuvent développer des réponses immunitaires anormalement exagérées contre les agents non pathogènes. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que الجهاز ديالنا يقدر يتصاب باضطرابات اللي السبب ديالها هو مناعة مفرطة ضد ماذا؟ الجسم ديالنا كيحاول يدير واحد المناعة اكزاجيغ يعني مفرطة ضد واحد العنصر هو غير ضار. داكوغ غادي نشوفو هاد العناصر الغير ضارة والمثال ديالها اللي بالفرنسي كتسميوها لي زاليرجي. داكوغ لي زاليرجي. دونك غادي نشوفو مدى خطورتها على المناعة، بالضبط على المناعة كيتسدل. دونك غادي نشوفو شتى الأسئلة اللي من بين هاد لي تخوا هادو. Donc, quels sont les aspects de dysfonctionnement du système immunitaire dans le cas des allergies et dans le cas du sida. يعني غادي نشوفوا ما يسمى بالأرجيات ونشوفوا ما يسمى بالسيدا اللي كنعرفوها كاملين. حتى السيدا حتى هو مالادي كيؤدي لفقدان المناعة ديالتنا، يعني كيدير اضطراب المناعة كما حتى les allergies. Donc, quelles sont aussi les particularités des infections sexuellement transmissibles et comment peut-on les prévenir؟ يعني غادي نشوفوا الأجهزة التناسلية ديالتنا، لا ديال الفام ولا ديال المال، نشوفوا لاش كيتعرض وحتى العواقب ديال هذا. وغادي نشوفوا qui sont les conditions indispensables pour réussir une transfusion sanguine. هنا غادي ندخل في واحد الدرس اللي هو ديال تحقن الدم اللي هو ديال لا ترانسفيزيون سونغين. غادي نشوفوا هذا. دونك غادي تطلب لنا شويه ديال الوقت، ركزوا معايا شويه سيل بلي. دونك غادي نبداو على بركه الله. نبداو باول ما يسبب الاضطرابات المناعيه اللي هو لي زاليرجي اللي هما الارجيات لي زاليرجي. غادي نقراو شويه ونشوفوا كيفاش. Donc on parle d'allergie, ça fait, lorsque le système immunitaire développe une réaction exagérée contre des agents non pathogènes. يعني فوقاش نهضروا على ان شي شخص فيه الرجي، فيه واحد الالرجي، يعني فيه واحد لا مالادي اللي كتسمى بالالرجي اللي هي نتيجة ماذا؟ نتيجة استجابة مناعية مفرطة ضد واحد العنصر اللي هو كيتسمى الرجين. صافي. دونك غادي نشوفوا ديفينيسيون، نشوفوا كلك ديفينيسيون باش نبنيو عليهم. هاد لي تيرم هادو سو سون دي تيرم سيونتيفيك. voulez apprendre par cœur s'il vous plaît. Donc pour les garder son mémoire ديالكم. دونك غادي نشوفوا الرياكسيون الرجيك، يعني اللي كنسميوها بحال قلتي هذا التفاعل ديال هذيك الالرجي. هي واحد لا réaction est une réaction immunitaire exagérée et mal ciblée car elle dirigée contre des éléments qui sont à la base non pathogènes dits allergènes. يعني شنو؟ يعني هو واحد العمل ديال المناعة كيمشي هو خاطئ. صافي. المناعة بحال قلتي واحد الاتجاه خاطئ او ديرها ما ضرش هذاك، غير ما ديريش بزاف، ما تخدميش هذوك لي لانفوسيت، لان في المناعه كتخدم لي لانفوسيت تي ولي لانفوسيت بي اللي كنا شفنا في الكور اللي قبل. فبالتالي كيكونوا افرازات، تيكونوا واحد العواقب من بعد وخيمه. دونك اللي هي اللي غادي نشوفوا.
Donc كاين allergie. Ça veut dire quoi allergie? Allergie, donc c'est une réaction immunitaire exagérée vis-à-vis des éléments non pathogènes. يعني المناعة كتقاوم شي حاجة اللي هي ما ضارش، اللي هي شي حاجة non pathogène. D'accord؟ ماشي بكتيري ماشي صافي. دونك allergène élément étranger. allergène اللي كيتسمى المؤرج هو عنصر غريب à l'organisme et qui déclenche une réaction allergique. وهو اللي كيدير واحد الرياكسيون اليرجيك. وشكون هي الرياكسيون اليرجيك؟ هو ماذا؟ هو المناعة كتقاوم شي حاجة اللي هي نون باثوجين، يعني غير ضارة. داكوغ. غادي نشوفو عاود واحد التيرم اخر اللي هو الماستوسيت. صافي. الماستوسيت هو واحد الكاتيجوري ديال اللوكوسيت، واحد الجلوبيل بلان كنسميوهم بالعربية خلية بدنية. هادو سوسون دي تيرم سيانتيفيك. كاين ليستامين. ليستامين هو واحد السبستونس سيكريتي باغ هاد الماسكوسيت. هاد الخلية البدنية فيها دي فيزيكول ان انتيريور دي فيزيكول وكتفرز واحد المادة اللي هي سميتها ليستامين، دونك اللي هي الريسبونسابل ديال الالرجي. دونك ليستامين هو السبب فاش كنقولوا ان هاد الشخص فيه الرجي. داكوغ، فيه الرجي. دونك غادي نشوفوا لي زاليرجين. نشوفوا لي كوز اللي كتخلي بنادم يكون الرجي. دونك لي كوز ديال الرجي، لي زاجون qui déclenchent la réponse allergique sont dites allergènes. يعني العوامل اللي كتحفز على داك الرياكسيون ديال الالرجيك كاع باش تكون الخدمه ديال اللمفاويات ويكونوا يعطيونا عواقب، تنسميوهم réponse allergique. D'accord, sont dites allergènes. Les allergènes peuvent être des aliments, des substances chimiques et des antibiotiques. صافي. ممكن يكونوا أغذية ولا مواد كيميائية ولا مضادات حيوية. دونك غادي نشوفوا واحد الالرجين ونشوفوا لي سامبطوم ولي في ديالهم. مثلا اكاريين اللي هما القراديات، البوسيير الغبرة. داكوغ، الغبرة ديال المنازل، غرين دو بولين حبوب اللقاح، البوال. هادو سوسون دي زاليرجين. وشكون هما لي زاليرجين؟ قلنا لي زاليرجين هما الاليمون اترونجي، هما هادو دابا تتسموا عناصر غريبه بالنسبه للجسم كيدخلوا للجسم، بحال الغرين دو بولين، بحال البوال دو شا حيت كنلعبوا بالمشوش داك الزغب ديالهم، البوال دو شيان، البليم دوازو داك الزغب ديال البراطل. داكوغ. دونك بالنسبه لي سامبطوم اش كيكون لاستم اللي هو الربو. فاش بطبيعه الحال كنشمو غبره كيجينا الربو. داكوغ. ولكن راه قبل ما يجينا الربو يعني كاين واحد لا رياكسيون دحات عاد عطاونا الربو، وعاد عطانا لانفلاماسيون دي فوا ريسبيراتوار، يعني اللي هو الالتهاب ديال المسالك التنفسيه، وحتى الكونجونكتيف دو لوي داك ديال العين، الكزيما، لوريتيكير، لوديما اللي كتسمى اوديم. داكوغ. هذا بالنسبه ممكن نسميوهم داخلين فيما يسمى ب دي زيليمون اللي هما ناتوريل، يعني هادو شي حاجه طبيعيه. دونك نشوفوا عاود اوتر اليرجين اللي هما سيغتان اليمون بحال الفريز، الفروي دو مير، بواسون، لي. فاش هادو تعطيوني لي سامبطوم ديالهم او بيان لي زيفي، كيعطيني كزيما، كيعطيني ايتيكير، الله يسر، كيعطيني اوديما. داكوغ. مثلا كنقولوا عندي حساسيه من هذا الشيء، راه هذه هي القضيه ديال الحساسيه، هي ما يسمى بهذا. كان كيعطيني كتظهر رياكسيون وكيعطيني سامبطوم. كنعطس مثلا الناس اللي كتعطس في حبوب اللقاح وكذا تحط لهم الالرجي. كاين البينيسيلين يعني الفينين دانسيكت، يعني هذا عاود مرتبط ممكن نسميوهم
دي سبستونس شيميك اللي كيتفرزو انطلاقا من البكتيري، كيعطيني الشوك انافيلاتيك، شي صدمة اللي هي هذا. ديمينيسيون دو لا بريسيون سونغين، يعني كيعطيني واحد انخفاض في الضغط الدموي ديالي في السيرفو. لاسفيكسي اللي الاختناق، كوما او ايفونتيولمون مور، يعني كاين كاع اللي تضربوا هاد البنسلين اللي كيضربوا شي حاجه ديال لانسيكت كيموت، يعني هدمات له المناعه ديالو، المناعه قاومت هاد لاغجين، فبالتالي ظهروا عليه اعراض ومات. دونك غادي نشوفوا اكزومبل parmi les allergies les plus fréquents on trouve كاين لي زاليرجين ريسبيراتور، هما اللي معروفين بزاف، اللي بحال قلتي كنعطس ولا تخنقت ولا كومسا، دونك سميتهم ils se manifestent essentiellement par des informations ou bien par des inflammations ديال الفوا ريسبيراتوار، بيرت دورات. دونك تيكونوا اعراض على المسالك التنفسيه ديال الالتهابات وما الى ذلك. بالنسبه للصدم اللي هو بحال قلتي الربو، اللي هو الضيقه. allergie respiratoire qui se manifeste par crise d'étouffement et de sifflement. Donc هاد les allergies sont essentiellement dus à des contacts respiratoires، يعني واحد التواصل تنفسي avec les éléments comme les pollens، بحال هاد الوقيته ديال الربيع هادي. دونك كاين اللي عنده حساسيه من هذا. دونك لي زاكارين دوميستيك هما القراديات، داكوغ. لي مواسور لي شامبينيون، يعني كتقول عندي حساسيه، يعني راه الجسم ديالي غادي يقاوم هذيك، ولكن فبالتالي كيدير واحد المناعه اللي هي اكثر من الطاقه ديالو، فبالتالي كيدخلوا لينا للليمفوسيت، وغادي نشوفوا من بعد لا رياكسيون كي تتم. داكوغ. دونك مانتنون اون باس لي زيتاب دو لا رياكسيون اليرجيك. شوفوا معايا مثلا او كونتاكت الاول، يعني فيها دو كونتاكت، داكوغ، فيها دو كونتاكت يعني جوج ديال الاتصالات، الاتصال الاول والاتصال الثاني. والاتصال الثاني هو فين تتكون الخدمه وفين تيعطيني الاعراض. هما الاتصال الاول، شوفوا هنا سي فو بلي لي غرين دو بولين. بون، فاش كيدخلوا لي غرين دو بولين عبر المسالك التنفسيه تينوضوا لي لانفوسيت بي. لانفوسيت بي بطبيعه الحال كيديروا البرودكسيون دي زونتيكور اي جي او، يعني ليموغلوبين، صافي. ليموغلوبين كينوضوا كيديروا واحد لي لانفوسيت بي كيديروا واحد لي زونتيكور، تيبرودويو لي زونتيكور كونتر هذاك الغران دو بولين. فاذا به كيتفيكساو، داكوغ، تيكون لا فيكساسيون ديال دوك ليموغلوبين سور لي سيلول ماستوسيت، يعني على الخلايا البدنيه، يعني هذوك مضادات الاجسام اللي تنتجوا لي باللانفوسيت بي كيتثبتوا على الخلايا البدنيه اللي هما لي سيلول ماستوسيت. ابري من بعد كيجي الكونتاكت الثاني هو ان حبوب اللقاح تيجي تيتفيكسا على مضادات الاجسام، داكوغ. حبوب اللقاح تتسمى اليرجين، صافي، تتسمى اليرجين. فهاد لوكا هادي تتسمى اليرجين اللي كيتسمى مؤرج. دونك تيتثبت على هاد لي زونتيكور اللي تولدوا لي باللانفوسيت بي، فبالتالي تيتثبتوا على الخلايا البدنيه، اللي كتلاحظوا هنا سي فو بلي كتحتوي على هانتوما فاكيوم بلان دي ستامين اي دوطخ سيبستونس. ليستامين كما قلنا قبيل هو واحد لا سيبستونس كتفرز من هذيك الماستوسيت، صافي. دونك من بعد فاش كيتثبت هذاك اش كيدير اوتوماتيكمون اون فوا المؤرج اولا لاليرجين تثبت على مضاد الاجسام، لي فيزيكول تيفرزوا واحد الماده، تيفرزوا هذاك لي سيبستونس ديستامين، فبالتالي كتعطي
لي سامبطوم. مثلا هنا عطات لو ريم بدا تعطس، يعني داكشي اللي قلت لكم انا قلت لكم قلتي راه ما تجيني العطسه ولا ما تيجيني هذا حتى تتم هاد لا رياكسيون هذه كامله. لا رياكسيون كامله كتم فيها دو كونتاكت، الكونتاكت الاول الكونتاكت الثاني. داكوغ غادي نشوفوا دوطخ سامبطوم اليرجيك اللي كتظهر سي فو بلي. شوفوا هنا هو لاباريسيون ديزوديم، كونتراكسيون دو ميسكل دي فوا ريسبيراتوار، الاستم، الريم، الكزيما في حالة إلا قاسني شي حاجة أخرى من غير هاد حبوب اللقاح. الريم إلا قاسني حبوب اللقاح حتى نبدا نعطس كتقول راه فيه الحساسية فيه كذا صافي. كاين اللي عنده حساسية غير من شي حاجة كدير كيدير في البو ديالو غير شي بومادا ولا شي، فبالتالي كتعطيه أعراض. داكوغ يعني شنو المناعة ديالو قاومات كثر من القياس وفرزات ضد ليستامين، لان السبب ديال كلش هو ليستامين. لان راه فاش كتمشي للطبيب البنادم اللي عنده الحساسيه في هذه الوقيته، فاش كيمشي للطبيب باش كيقول لك عندك حساسيه كيعطيك واحد لونتيبيوتيك غير ديال باش يكبح الافراز ديال ليستامين، لان ليستامين هو السبب فيما يسمى ب هذا. غادي نشوفوا هاد لي فاز هادو الفاز دو سونبيليزاسيون، يعني السونسيبيليزاسيون هي مراحل الحساسيه يعني. داكوغ سي لا بروميير كونتاكت اللي قلنا في الاول، هذا بروميير كونتاكت avec l'allergène qui se caractérise par l'absence des symptômes، يعني ما ظهروا لي سامبطوم او بيان الاعراض ما ظهروا حتى الكونتاكت الثاني. داكوغ قلنا se caractérise par l'absence des symptômes. Le système immunitaire intervient par l'activation de lymphocyte B après pénétration de l'allergène. يعني هنا فاش تبينيتراو لي زاليرجين عندنا الدات ديالنا تاكتيفاو هادو، فاش غادي تاكتيفاو غادي يفيكسيو عليه هاد الحبوب اللقاح، غادي تفيكسيو على مضادات الاجسام اللي نتجتها هذاك. غادي نشوفو les lymphocytes B spécifiques se transforment en plasmocytes, d'accord, et sécrètent des anticorps de type hémoglobine, les hémoglobines, d'accord, spécifiques à l'allergie. هادو خاصين هاد لي زونتيكور هادو، يعني اش قلنا les lymphocytes B كدير لا برودكسيون دي زونتيكور، وهما لي زونتيكور كيكونوا سبيسيفيك، يعني الا كان هذاك مولد المضاد الشكل ديالو مقنت، يعني لونتيكور اللي خصو يخرج من لانفوسيت بي خصو يكون على شكل اللي يحتوي داك المقنت، بحال الساروت والقفل. يمكنش سي ساروت تمشي تحل شي باب اخر. داكشي حتى هنا ليموغلوبين هما اللي متخصصين في الالرجين، l'allergie. هاد ليموغلوبين هادو سو فيكس سور الماستوسيت، ها نتوما كيتفيكسيو على الماستوسيت اللي هي كتسمى خلية بدنية صافي، كي رونفورم دي فيزيكول ريش اون هيستامين، يعني حويصلات بداخلها الهيستامين اي اوتر سبستانس، يعني اوتر سبستانس. في لا فاز ديال لا ريبونس اليرجيك هنا فاش كيكونوا لي سامبطوم، يعني في الدوزيام كونتاكت، هنا في الدوزيام كونتاكت اش كنقولوا افيك l'allergène، يعني كونتاكت دوزيام كونتاكت افيك l'allergène. Ce dernier se fixe sur les anticorps hémoglobine déjà fixés sur le mastocyte الخلية البدنية. Ces dernières sécrètent alors les histamines et les autres substances responsables de l'apparition des symptômes de l'allergie. Bon, une fois كيتفيكساو على الخلايا البدنية هذوك لان دابا مولدات المضاد وبيان مضادات الاجسام لي زونتيكور اللي تنتجوا لي في الليمفاويات بي، الليمفوسيت بي، كيتفيكساو على لا سيلول اللي هي كنسميوها سيلول ماستوسيت صافي. فبالتالي اش كيتم كيجي هادوك تفيكساو تيستقبلوا لي غران دو بولين اللي هما كنسميوهم دي زاليرجين.
كيستقبلوهم. اجي مرحبا بك اجي. فوالا اون فوا كيستقبلوهم ليستامين اش كدير؟ كتسكريتا. الا تسكريتات ليستامين كيبانو علينا الاعراض: العطيس، الضيقه، الحكه، الاختناق، لا دياري. ربما من بعض الحالات كتجينا لا دياري اللي هي الكرش، لوديم يعني الرينيت، بوكو دي سامبتوم. داكوغ. واحد الرومارك s'il vous plaît ici. au cours يعني خلال هاد لا ريبونس الرجيك au cours l'histamine sécrété par les mastocytes. يعني هادوك l'histamine داك السبستانس كيخرج من الماستوسيت، هادي باينه. jouer le rôle d'un médiateur chimique، وسيط كيميائي. صافي، médiateur chimique. La visite de l'allergologue est indispensable. ما معنى هذا؟ شكون هي لا فيزيت دو l'allergologue est indispensable؟ يعني في حالة ما حسينا بهاد الأعراض هادو خصنا نمشيو نزورو الالرغولوج، يعني المختص في هادوك الأرجيات، مختص في هاد الحالات. خصنا نزوروه ضروري باش هكا يعطينا شي دواء ولا شي حاجة باش هكا نكونو نقاومو. في العريضة الثانية كاين هيموغلوبين او اللي هما اي جي او كيما قلت لكم ديك الساعة، هما دي زونتيكور سبيسيفيك على الالرجي، قلتها ديجا. دونك كتشوفوا ديك الثالثة كتسمى تيست كيتاني. شكون هو التيست كيتاني سيل فو بلي؟ تيست كيتاني اللي هو كنسميوه بالعربية الاختبار الجلدي. الاختبار الجلدي نقرا عليكم ونفهم لكم من بعد. هاد لو تيست كيتاني consiste à injecter sous la peau des doses faibles de divers allergènes. L'apparition d'une inflammation locale indique que la personne est allergique à l'allergène en question. D'accord? Test cutané, examen médical effectué au niveau de la peau et visant à mettre en évidence les substances pour lesquelles une personne est éventuellement allergique. بمعنى هذا يعني أن هذا الاختبار الجلدي تيست كوتاني هو يتمثل في حقن كميات قليلة من ليزاليرجين، يعني مؤرجات المعروفة. صافي، باش نعرفوا ان شكون هو المؤرج المسؤول. صافي، شكون هو اللي دار لنا هذيك الالرجيك يعني لا رياكسيون الرجيك. غادي نحقنو في الجلد واحد الحقنه ديال مجموعه من ليزاليرجيك، دونك فيصدر الجسم التهاب محلي في مكان حقن المؤرج الذي سبب حساسيه في الجسم، باش كنقولوا ان الشخص راه مريض. اون فوا غادي نحق دابا الا جينا لابد نعرف ان شي واحد فيه لالرجيك، غادي نجيبو واحد السورانغ عامره بمجموعه ديال لي زاليرجين. داكوغ، واحد الكميات قليله من لي زاليرجين اللي هما معروفه، كتكون معروفه. مثلا غادي نحقن الا عطاني واحد لانفلاماسيون كما كتشوفوا هنا. l'apparition d'une inflammation locale indique que la personne est allergique. راه فيه l'allergie. صافي، راه فيه يعني فيه حساسيه. صافي، فيه حساسيه. دونك هذا فيما يتعلق بتيست كوتاني. انتم فهمتوا جو بونس. دونك هو اكزامان ميديكال، واحد الاختبار طبي كيديروا الاطباء effectué au niveau de la peau visant à mettre en évidence باش يبينوا سبستانس بور ليكيل ان بيرسون ايفونتيلمون الرجيك. داكوغ، باش نعرفوا ان واحد بيرسون راه فيه هاد لي زاليرجين. في الشق الثاني من الكور هو كيهضر على ما يسمى ب syndrome et de
l'immunodéficience Askis. Mais c'est même SIDA. Syndrome de l'immunodéficience Askis et SIDA. SIDA. Mais je comme SIDA. Bon. بالعربية تعرفت أن المناعة إلا كان واحد في المناعة دونك فقدان المناعة المكتسبة إلا ما كانتش عندك المناعة، يعني اللي مريض بالسيدا ما يقدرش يكافح أي بكتيري أي فيروس جا أي حاجة جات، يعني السيدا كتهدم المناعة. دونك غادي نشوفو واحد بتيت ديفينيسيون هما ال VIH ou l'immunodéficience. Qu'est-ce que ça dit? Donc, comme tous les virus, le VIH est un parasite intracellulaire obligatoire qui est très dangereux puisqu'il détruit les éléments de réponse immunitaire spécifiques cellulaires et humorales. Ya salam. Le VIH هي واحد لا فيروس واحد لو فيروس، هو فيروس كيهتك الخلية الحية، فبالتالي إلا جات هادي غادي متخصصة في المرض ديال السيدا هو ال VIH صافي، فبالتالي كتديتخوي لي زيليمون، كتهدم عناصر ديال الاستجابة المناعية لا الخلوية ولا الخلطية اللي كنا شفنا في الدرس اللي قبل، سوا سيلولير سوا هيمورال كتديتخوا. داكوغ، كنسميوها سي اون انفيكسيون ايغو، يعني حادة، واحد العدوى حادة caractérisée par un affaiblissement du système immunitaire et des maladies opportunistes qui peuvent cause la mort. يعني كنقولوا كدير امراض اللي هي فتاكه، كتضعف المناعه كتهدا، فبالتالي كتأدي بنا للموت. الله يحفظ. VIH سينيفيي، يعني هذا غير VIH يعني واحد لو مو، يعني جمعناه درنا واحد لا فيبرياسيون وسميناه VIH. في هي فيروس، اي هي l'immunodéficience Askis, Askis. Après l'infection responsable, d'accord, du sida. شكون هو l'immunodéficience? L'immunodéficience هو l'incapacité de résister aux infections à cause d'un faiblissement plus ou moins grave du système immunitaire. ما نقدرش نقاوم الا جاني شي بكتيري ولا جاني شي حاجه، ما نقدرش نقاوم. علاش؟ حيت دازني VIH هدم لي المناعه ديالي، اي مرض بسيط يمرضك صافي، غير حاجه بسيطه سميتو تمرضك. علاش؟ حيت ما بقاتش عندك المناعه، جاتك بيسمى VIH، جاتك السيدا. حتى السيدا هي كما شفنا هي يعني دمو دمو كي هذا. دونك syndrome سيدا de immunodéficience à Askis. d'accord، فقدان المناعة المكتسبة. لاحظوا معايا انا سيل فوبلي كما شفنا من قبل ان شوفوا داك الشكل هو كيبين لي كيفاش الفيروس كيدير باش يعطيني VIH. شوف الفيروس دار لاديسيون، يعني تثبيت على سيرفاس دو لا سيلول. هذه هي لا سيلول يعني بحال قلتي لا سيلول ديالنا، خليه ديالتنا، جا الفيروس اترونجي من برا، تثبت دار البينيتراسيون هنا، داكوغ،
الا لاحظتو هاد الجينوم فيرال، لو جينوم فيرال هو بحال قلتي دوك الا ار ان داك الا ار ان يعني هذا ديالو باش كيتكاثر، فاذا به يخرب هذيك الخليه. ولاحظوا هنا كليبيغا يعني ليبيغاسيون دو بليزيور بارتيكول فيرال، يعني عطا بزاف باش يمشي ياتاكي واحد الخليه اخرى. شوفوا هنا التركيبه ديال في اي اش كي دايره، سبحان الله العظيم. دونك كاين ما يسمى بالكوش ليبيديك، فيه كوش ليبيديك، فيه بروتيين هادو بيريفيري اللي هما كاين التيب ديال جي بي 120 التيب ديال جي بي 41 يعني دي بروتيين. كاين الا ار ان لانفورماسيون جينيتيك اللي هذا اللي كيعطيه الميزه ديال لا ملتيبليكاسيون باش كيتعدد بزاف باش كيكثروا، بحال الفيروس ديال كورونا حتى هو تيدخل للخليه تيتكاثر، داكوغ تيتكاثر بهاد لا ار ان ديالو. وكاين اللي فيهم لا دي ان، دونك على حساب التركيبه ديال كل فيروس. نشوفوا هاد لي كوز ديال السيده منين جانا هاد المرض هذا يا ربي تحفظنا. Le VIH s'attaque plus particulièrement au lymphocyte T4 كيمشي غير لدوك الليمفوسيت T4. ça veut dire quoi؟ يعني lymphocytes sécrètent des substances pour activer les réponses immunitaires spécifiques humorales et cellulaires. يعني كيمشي ديريكتومون عارف باللي راه الا دخل وانفيكتا شي حاجه اخرى ما يقدر سميتو كيمشي ديريكت لهادوك، يعني بحال دخل العسكر كيدخل نيت لدوك ريوس الحربه ديال الجسم، كيدخل لهم هو الاول كيسبقهم كيسميتو. شوف اش غادي يدير له بوغ اكتيفي لا ريبونس ايمونيتير سبيسيفيك اوميغال اي سيلولير، المناعه ديالتنا كتقاومو. واخا الفي اش سي ملتيبلي ا لانتيريور دي لانفوسيت تي 4 فاش كيتبينيترا فيها اي خليه يدخل لها تيتبينيترا، فاش كيتبينيترا غادي يكثر تما، غادي يتملتيبليا اي ال دوفيان دي سيلول سيبل، كيرجعها خليه بحال قلتي متعفنه. ils seront par la suite détruits par les lymphocytes T8 يعني يهدمها par la suite détruire par les lymphocytes T8 كيدوز للتي8 لان T4 كدير التكاثر ديالها حتى هي كتخدم الخدمه ديالها وكتخلق لنا واحد T8 قاتله، داكوغ تيهدمها حتى هي. دونك لي فيروس libérés par une cellule infectée envahissent d'autres cellules et le cycle continue. فاش كيسالي دي 3 تي 4 دي 3 تي 8 كيمشي يقلب على خليه اخرى دونك السيكل كتكونتيني باش هو يعيش ويتملتيبليا. La destruction massive des lymphocytes T4 suite à l'infection au VIH provoque donc un effondrement du système immunitaire كتسمى immunodéficience. Ça veut dire لا جهدي لا جهلا كتدحلها تتفقد هذا تيدخل لي اضطراب ديال المناعه، هلكها مزيانه ضربها هلكها. plus le nombre de VIH augmente مادام ان كل ما كثر الفيروس تما وتملتيبليا plus le nombre de lymphocytes T4 diminue. بطبيعة الحال مادام فيروس كيتملتيبليا ويبدا يقتل في التي 4 يعني راه انا كنملتيبلي كيتملتيبليا بزاف يعياو التي 4 ما يتملتيبليا والو كيهلكهم تيدي ترويهم الله يسر باسكو لو في اش بينيتري دون لانفوسيت تي 4 سي ملتيبلي الي ديتروي فيها كيتملتيا كيردها سيبلي كيردها متعفنه تيدوز للاخرى تيردها متعفن تيدوز دونك تيقلالو عندنا لي تي 4 فبالتالي ما كتبقاش المناعه خدامه يعني المناعه سميتو. لاحظوا معايا هاد الجدول هاد المبيان هذا كيلخص كيريزومي لي زيتاب ديفوليسيون دو سيدا كيفاش كيتم في داخل الجسم ديالنا. الا لاحظتوا هنا عندنا لانفوسيت تي 4 صافي سيكريتي دي سبستانس لي هما ستيمولانت داكور
يعني لانفوسيت بي واللانفوسيت تي. لانفوسيت بي عندهم داك البرودكسيون دي زونتيكور، واللانفوسيت تي كيخرجوا واحد لانفوسيت تيويت اللي هي تيوز اللي هي قاتله باش انها زعما تدافع. واخا هادو كيكونوا في الصف الامامي، هادو ديما عندنا في الجسم ديالنا في الصف الامامي على اساس يقاوموا. داكوغ، فبالتالي كيجي في اش، في اش كيجي، شوفوا هاد المبيان. دونك لا كونتيتي دو لو سون ديال كل، لان راه كلشي كيدوز في الدم، كلشي كيتم، هادشي اللي قلت لكم كيتم ديما في الدم. ونشوفوا المحتويات ديالو. وبالنسبه لي زاني بون، شوفوا معايا ان سومين في لا بروميير، هذا السيد تصاب بفي اش. في اش لاحظوا البيك ديالها كبير، هي اللي كبير نيت صافي، في حين ان لانفوسيت تي 4 اونفير جاهزين باش يقاتلو، جاهزين باش يقاتلو. بون، في السيمانه الاولى يعني اش كتكون هنا؟ كتكون عندك واحد الفييفغ اللي يجي غونفلومون دي غونغليون لامفياتيك، يعني فيك السخانه وفيك الحلاقه. صافو دير راه هادشي خدام. شكون اللي خدام هنا؟ خدامه تي 4 تي 8. ها هي عاد بدات اون bleu et en violent les anticorps anti VIH عاد بداو تيخدموا صافي. الوغ كو الكونتيتي دو فيروس راها مازال كبيره. بون، دازت هاديك ان سومين حتى 30 سومين، هادشي باش كنحسو صافي، يعني كتسمى البريمو انفيكسيون. من بعد كتجي لا فاز سامبتوماتيك. سامبتوماتيك اللي هي مرحله ديال الاعراض. هنا هاد المرحله هادي مهمه جدا. شوفوا معايا سي بلي، قالك لا بيرسون اي سيرو بوزيتيف. صافو دير كوا سيرو بوزيتيف يعني ايجابي، يعني بوزيتيف. لا بيرسون بورت لو فيروس، درنا تحليل لقيناه سيرو بوزيتيف يعني فيه الفي اي اش، فيه الفي اي اش. لا بيرسون بورت لو فيروس سون اباريسيون دو سيمبتوم، يعني لا بيرسون سو بورت بيان بليتو لا فاز اسيمبتوماتيك يعني بدون اعراض. داكوغ، بدون اعراض. فبالتالي طلعوا لي لانفوسيت تي ديال تي 8 تيو، طلعوا لي زونتيكور، طلعوا هادو بداو تيقلالو لان كيدخل هو اللانفوسيت تي 4 وتيبدا يدقدق فيهم، وهادو مازال خدامين، هادو مازال خدامين حتى هذا. من بعد الى جينا هنا فاش بدات هاد لاني 8، سيدا ديكلاغي، سيدا ديكلاغي يعني لاباريسيون دو مالادي اوبتينيست، يعني اللي هما اوبورتونيست، اللي هما امراض الفتاك الدنجور الخطيره صافي. هنا كنشوفوا ان الفيروس سيدا ديكلاري، الفي اي اش طلع. هاد كاع هاد المضادات، هاد التيويت، هاد لونتي كور في اش، هاد تي 4 ما قدروا على والو. فبالتالي طلعت الفي اش يعني غلبهم ودار البيك ديالو ازيرو من جديد، يعني فاز بالمعركه. يعني هنا كيصبح الانسان فاقد المناعه ديالو. مشاولو لي لانفوسيت لا تي 4 ولا تي 8 ولا حتى لي زونتيكور ديال اللمفاويات بي مشاو. داكوغ، غادي نشوفو هنا هاد المراحل غادي نقراوهم يعني يعني سو فورم دي فراز. دونك لا فاز بريمو انفيكسيون، فاش قلنا لكم بحال تيدخل الفيروس لهذا. ابري كونتاميناسيون et durant cette phase le système immunitaire développe réponse immunitaire presque normale contre VIH، يعني عادي، يعني كيقاوموا كما كيقاوموا شي فيروس اخر. cette phase s'achève par l'augmentation du nombre de lymphocytes titueux et la quantité des anticorps. يعني ايوا من طبيعه الحال يعني دخل الفيروس خصنا نقاومو، يعني كيكثروا هذوك لي لانفوسيت
تي ولا لي زونتيكور وكاع دوك الجنود المجندين ديالنا اللي كيدافعوا علينا كيكثروا باش انهم يدافعوا لعل وعسى يقتلوه. لا كونتيتي دي فيروس ديميني من بعد يعني شويه تيقلل. à la fin de cette phase la personne porteuse de virus est dite séropositif. يعني علاش؟ لان الا درنا المصل ديال الدم ديالو غادي نلقاو واحد مضادات اجسام ديال في اي اش. يعني هذا هو باش كنقولوا سيروبوزيتيف راه واحد تيست نديروا الاستمصال، كنجبدوا المصل كنلقاو واحد مضاد الدم، كنلقاو الدم فيه مضادات ديال في اي اش. هذا كيعني ان الانسان حامل لذلك الفيروس صافي. من بعد كتجي لا فاز دو اسامبتوماتيك اللي قلت لكم بدون اعراض، مازال ما بانوا الاعراض. اش كيتم فيها؟ il se caractérise surtout par une diminution importante de nombre de LT4 et par l'absence de symptômes cliniques. LT4 هما اللي كتبدا بالديمينيسيون، يعني كيقلالو، يعني ما قدروش يقاوموا. à la fin de cette phase lymphocyte T4 infecté سيكلاط. معنى سيكلاط يعني صافي لاجا ديال لاجا الله كيطرطقوا تي سميتو تيخرج الفي اي اش اي لي بيغ في اي اش كي اتاك autres cellules et par conséquence l'apparition d'un précédent. البريسيدا يعني بانوا الاعراض ديال السيدا، بان ممكن نوصفوا ان داك الشخص فيه السيدا صافي. لا فاز دو سيدا ديكلاري هنا فين تتكون صعيبه بزاف وممكن تؤدي حتى للموت. هي دورون سيت فاز ترديف de l'infection la personne souffre de syndrome d'immunodéficience اسكيز. هنا الشخص كيعاني من ما يسمى ب داء فقدان المناعة المكتسبة. C'est un enfondrement du système immunitaire qui se caractérise par. شوفوا هاد المرحلة s'il vous plaît باش كتميز. La diminution du nombre de lymphocytes T4 va entraîner la diminution du nombre de lymphocytes T-tur et de la quantité anticorps. في المرحلة اللي كانت الثانية اللي هي اسامبتوماتيك كتسبق التيكات ديمينيا ومازال خدام لونتيكور مع تي 8 ولا تي تيور، يعني اللمفاويات ديال القاتله مازال خدامين هما لونتيكور، هما التيكات السلمات صافي ما بقى لها جهد. ولكن في المرحله اللي كتكون فيها السيده ديكلاري تيتباع الديمينيسيون ديال كلشي كما شفنا في الميميان. دونك قلنا ديمينيسيون دونك اي l'augmentation de la quantité de VIH dans le corps. صافي الفي اش حتى لنا الكور ديالنا حنا فينا فيروس. دونك لاباريسيون دي مالادي اللي هما اوبورتونيست اللي هما دونجوروز، دي زانفيكسيون ايغو يعني شي عدوى حاده، البكتيريا فيرال فونجيك اي حاجه جاتنا فانها غادي تاذينا. دي ميكروب بانال دوفيان دونجور. دي ميكروب بانال ما معنى دي ميكروب بانال؟ اي قلت لكم جرثومه صغيره كتصبح خطيره بالنسبه لداك السيد اللي فيه السيدا. علاش؟ ديك المناعه ما بقاتش، يعني اي حاجه تاثر فيه، حيت تي 4 مشاولو، لونتيكور مشاولو، المولدات كاع مضادات الاجسام مشاولو. دو بروبليم نورولوجيك بروفوك دي التيراسيون دي فونكسيون سوبيريور، يعني شي مشاكل اللي هما تيكونوا مرتبطين بالاعصاب. تروبل غاستريك يعني شي حاجه اللي مرتبطه بالمعده. ديفيكولتي دابسوربسيون دو نيتريمون، ما نقدرش نهضم، كتلقاه غير ضعيف، غير شويه ويبدا يدير الاسهال غير شويه. سي تروبل اونترين لي ديسي ابري ان طون فاريابل، يعني من مورا هادشي كيعاني ويزيد يعاني حتى كيصبح الشخص في ما يسمى ب الموت البطيء، يعني كيبدا يموت شويه بشويه حتى لواحد الوقت ويطيح في خطر الناس. الله ينجينا وينجيكم من مرض السيدا. غادي نشوفوا كيفاش كتنقل لنا هاد السيدا وكيفاش نوقيو راسنا من السيدا. شوفوا الله يرضي عليكم.
la voie de transmission يعني المسالك يعني ديال العدوى كيفاش كتنقل. لو سيدا سو ترانسمي دان بيرسون ا لوتر بار. ركزوا لي على هاد النويطه الله يرضي عليكم. دونك كيفاش كتنقل العدوى ديال السيده؟ لي رابور سيكسويل نون بروتيجي. ما معنى هذا؟ يعني كيكون واحد الاتصال جنسي يعني غير محمي بدون واقي، داكوغ، او بالاحرى خصنا نيس كاع ما سميتو، ولا كيكون اتصال جنسي بشخص مصاب، يعني بشخص فيه هذاك السيده وما عارفش وكا يدير واحد الرابور سيكسيال. ولا هذه الاولى، ولا دو لا مير او فوتوس اي لو لي ماتيرنيل. معنى هذا يعني الام فيها هذاك المرض صافي مصابه به، كتنقلوا للرضيع ديالها عن طريق الرضاعه، عن طريق الحليب ديالها تيرضع تيهزو. ثالثا لومبلوا دو سورينغ كونتاميني باغ لو في اي اش. يعني شي واحد فيه ديجا في اي اش استعمل واحد السورينغ، واحد الابره وجيتي نتا واستعملتيها، ولا غير الموس ديال الحصانه وحسن به وجرح راسو خلا فيه الدم وسميتو عاود هزيتيه نتا وحسنتي، يعني غادي تهز العدوى. لي زوبجي توشونت كونتاميني، يعني الاشياء اللي هي مكونتامينيه به. لي ترانسفيزيون افيك دو سون كونتاميني، يعني الا درنا التلقيح ديال احتاجنا الدم لشي واحد الشخص ولكن زقلنا وهزينا الدم ديال واحد الشخص فيه السيده وحقناه، يعني غادي نقلوا له العدوى. بالنسبه لي ميثود ديال بريفونسيون سيل فو بلي، يعني طرق الوقايه، يعني سو كي ا ريدويت لا بروباغاسيون، يعني اللي كينقص من انتشار في اي اس، سي سورتو لي ميزور دو بريفونسيون، يعني لا كونسيونس et la vigilance des citoyens, d'accord. En effet, la compréhension des voies de transmission permet d'adopter les mesures de prévention convenables. يعني شنو؟ يعني باش نتجنبوا من هاد العدوى هذه، يعني نديروا اولا l'utilisation de préservation au cours des rapports sexuels، يعني نديروا الاحتياط ديالنا في كل علاقه اللي هي جنسيه، وبيان كاع نتجنبوا العلاقات اللي هي الغير شرعيه، داكوغ. دوزيامون لوتيليزاسيون دو سورينغ ا يوزاج اونيك، يعني نستعمل الموس ديالي ولا نستعمل السورينغ ديالي خاص بيا باش ما نتنقلش العدوى. لا ستيريليزاسيون دو ماتيريال ترونشون، يعني لا ستيريليزاسيون نعقم هذوك الشيء اللي بغيت نخدم به انا، داكوغ. مانتنون غادي نديرو ما يسمى ب طرق وقاية الجهاز التناسلي من الأمراض المنقولة جنسيا، يعني بروتيكسيون دو لاباري ريبرودكتور، يعني كيفاش نوقيو الأجهزة التناسلية ديالتنا. حيت علاش دونك ممكن هذا واحد لاكتيفيتي داخله في هذا الكور هذا مادام جابوها، لان ممكن تسبب لنا في اضطراب مناعي، يعني ممكن غير نتصابوا في الجهاز التناسلي ديالنا ولا الكور ديالنا ما يقدرش يدافع على شي ميكروب. دونك l'infection sexuellement transmissible, regardez ici, LST, يعني abréviation aussi, les infections sexuellement transmissibles, يعني العدوى اللي كتنقل عبر الجنس sont des infections microbiennes qui se transmettent au cours des rapports sexuels، اللي كتنقل عن طريق علاقات جنسية non protégées اللي غير محمية. S'ils ne sont pas détectés et soignés, ces infections constituent un véritable danger sur la santé. يعني إلا ما درناش التشخيص ديال هذا وعرفنا بلي راه المرض جاينا من هذاك، ما غادي نتعرضوا للخطر بالنسبه للصحه ديالنا. دونك كي سون لي كاركتيرستيك ديال هاد لانفيكسيون سيكسيولمون ترانسميسيبل اي كومون بوتون لي بريفونير، يعني شكون هما الخصائص وشكون هما الامراض، وغادي ونشوفوا كيفاش نوقيو روسنا من هادشي. نشوفوا دي زيكزامبل ديال لانفيكسيون سيكسيولمون. شوفوا معايا هاد الجدول سيل فو بلي، ولكن قبل شوفوا معايا هاد لي سامبطوم. قال لك لي سامبطوم des infections sexuellement transmissibles peuvent apparaître au niveau des organes génitaux ou d'autres organes. يعني
اون فوا غادي نشوف على لورغان جينيتال ديالي، الجهاز التناسلي ديالي، نشوف عليه شي حاجه ولا شي التهاب ولا شي كذا، فغادي نقول باللي راه عندي انفيكسيون سكسيال. داكوغ. لو ديبيستاج هو التشخيص ديال هذا سيفيكتيو او نيفو ديال لابوراتوار اناليز ميديكال، يعني كيطرح في المختبر اللي هو ديال التحاليل الطبيه. هاد الجدول هذا كيريزومي شحال من حاجه. شوفوا معايا هنا لي مالادي ايجيرم ريسبونسابل، مالادي ايجيرم ريسبونسابل. هنا لي سامبطوم يعني سوا لوم سوا فام. هنا تريتمون والكومبليكاسيون يعني العلاج و حتى المضاعفات ديال هذا اش يمكن يقدر يدير لي هذا سميتو. غادي نبداو بلي بكتيري، مادام ان خدمنا بلي ميكروب في اول درس ديال اللي مرتبط بالمناعه، خدمنا لي ميكروب وفرقناهم لي بروتوزوير لي شامبينيون لي بكتيري، فبالتالي هما مسؤولين على هذا الشيء. دونك غادي شوفوا معايا سيفو بلي. نبداو بلي بكتيري. لي بكتيري كيديروا لي جوج ديال لي مالادي. المرض الاول اللي هو سي فيليس، والمرض الثاني اللي هو البلونو غاجي. ولكن شكون كيدير لي السيفيليس؟ هو لي بكتيري اللي كتسمى تريبونيم بالوديوم يعني كتسمى اللولبيه الشاحبه. دونك باش نعرف انا فيا سيفيلي، ولا باش يعرف هذاك الطبيب باللي فيا سيفيليس، بالنسبه لي سامبطوم يعني متشابهين، لا عند الرجل ولا عند المراه. كيكون لاباريسيون ديال كونسر صافي، يعني بلي اندولور اي بيرولونت سور لي زورغان جينيتو، يعني هي التهابات ولكن ما كتضرش وما سميتو غير الالتهابات كتكون على مستوى الجهاز التناسلي ديالنا، لا عند المرأة ولا عند هذا، يعني سوا في لانوس سوا في لابوش تتكون حتى في الفم. لان هادشي قلنا مرتبط بالعلاقة الجنسية. دونك دو سيمين حتى سيمين ابخي لا كونتاميناسيون، يعني تتقص كاع ممكن تقص حتى 2 سيمانات ولا 6 سيمانات غادي يبانو فيك هاد لي سامبطوم هاد. 3 موا بلو طار، يعني الا قصتي عاود 3 شهور كيبانو فيك دي طاش غوز سور لو كور، يعني بقع حمراء ولا ورديه تتبان في الجسم ديالك. بالنسبه للتريتمون كان واحد لونتيبيوتيك تديرو مضاد حيوي تديرو سميتو. بالنسبه للكومبليكاسيون يعني سون تريتمون بلي طار دي داتان فيسيرال اي نيرفوز. يعني شنو؟ يعني ممكن يدي بيك حتى واحد التعصب، واحد النرفزه نرفزه خطيره لهذا الشيء، غادي تبقى غير مع راسك طالع لك الدم. بالنسبه للبكتيريا الاخرى اللي كدير لنا المرض ديال البلو نوراجي كتسمى بكتيري غونوكوك صافي، كتسمى بكتيري غونوكوك اللي هي داخله من ضمن لي فامي ديال الديبلوكوك والمونوكوك مكورات صافي. دونك بالنسبه لي سامبطوم كيختلفوا هنا هذا المرض هذا ديال بلونو غاجي كيختلفوا لي سامبطوم من الرجل للمراه. بالنسبه للرجل كتلقى عنده واحد لانفلاماسيون ايغي دو لوتيري انتونس اليميسيون دورين، تيبغي حاشاكم يدير يبول، تيبغي يدير تبول، تيحس بواحد الحريق داكوغ. وحتى كاين ايكولمون دو بي او نيفو دي زورغان جينيتو، يا ربي السلامه، صافو دير واحد القيح تيخرج ليه من الجهاز التناسلي ديالو. بالنسبه للمراه بو دو سامبطوم، يعني كيكونوا اعراض اللي هما خفيفه، يعني بارفوا لي جيري بيرت فيجينال، يعني كيكون غير واحد الافرازات مهبليه طفيفه، يعني داكشي كيكون طفيف. بالنسبه للتريتمون الكومبليكاسيون كيكون اونتيبيوتيك، يعني سون تريتمون ريسك
دو ستيريليتي باغ اتان دي زورغان جينيتو، يعني التعقيم وهذا ونقضيو على هذاك سميتو. بالنسبه لي بروتو بيان لي فيروس، كاينين جوج فيروسات، الثالث راه هو كورونا فيروس. جوج فيروسات اللي كيديروا لنا جوج مالادي. المالادي الاول هي ليباتيت بي والسيدا. السيدا هي في اي اش، وبالنسبه ليباتيت بي هي الفيروس ديال ليباتيت. الفيروس ديال ليباتيت حتى هو بحال في اش الخدمه ديالو، ولكن ما كيديرش السيدا، كيدير ليباتيت بي. ليباتيت بي مرتبط بالكبد. بالنسبه لي سامبطوم، لا عند الرجل ولا عند المراه، كيكون فيه بليسمون جينيرال اكثر، يعني واحد كتضعف، تيكون واحد الضعف عام في كلشي، واحد لافاتيغ، واحد ما تقدر، يعني حتى القدره الجنسيه كتقلال، صحتك تدقدق. دونك بالنسبه للتريتمون، فاكسان بور بروتيجي لو سوجي سان، يعني كيكون غير واحد التلقيح باش نحميو هذاك. هذا اوغوزمون راه كاين تلقيح، داكوغ. بالنسبه لهذا ريسك ديفوليسيون فيركوروز او كونسير دو فوا، يعني التداعيات ولا المضاعفات ديال هذا المرض هذا ممكن يؤدي بنا للكونسير في الكبده. بالنسبه للفيروس الاخر اللي هو في اي اش، تيدير المرض ضد السيدا. يعني بالنسبه لي سامبطوم، لا عند المراه ولا عند الرجل، انفيكسيون فيرال، يعني مالادي اوبورتونيز، يعني الكونسير، يعني كما قلت لكم الموت نيت، غير هادو كيظهروا اعراض اوليه، امراض خطيره، كونسير، هذا ما يسمى به. بون الميديكامون يعني بلوكون لا ملتيبليكاسيون دي فيروس، صافو دير ما كاينش شي فاكسان اللي نقدروا نديروه ويقضي لنا على الفيروس، لا، كنديروا غير واحد التريتمون، يعني واحد الدواء باش كيحد من داك الملتيبليكاسيون، لان شكون هو دابا الخطير في الامر ديال جميع الفيروسات، علاش كتكون ضاره بزاف، هو داك لا ملتيبليكاسيون ديالها. حيت قلنا لي كاركتيرستيك ديال الحمات ولا ديال لي فيروس هو التكاثر السريع، هذاك لا ملتيبليكاسيون غابيد هي فين تتجلى الخطوره ديالها. دونك خصنا ميديكامون اللي يوقف، راه هذا هو دابا علاش كنضربوا حتى في كورونا فيروس. حتى في كورونا فيروس كيكون واحد الميديكامون، ربما ما عرف، باش يوقف لا ملتيبليكاسيون، باش ما تبقاش الفيروس داخل في الريه ديالنا، وهنا باش ما يبقاش يبدا يطحن في عباد الله. دونك باش يدير هذا خصنا فاكسان. بالنسبه للبروتوزوار، البروتوزوار كاين واحد النوع كيتسمى فلاجيل تريكوموناس فاجينال، تريكوموناس فاجينال. بور لي سامبطوم، بالنسبه للرجل با سامبطوم، ربما كيكون مريض به، كتكون فيه هادي با سامبطوم، يعني او فيبليسمون اكولمون نيفو دو لا فيرج، يعني تتكون واحد تدفق ديال القضيب ديالو، كيبدا يفرز شي غير واحد الفيبل ايكولمون او نيفو دو هذا ديال لا فيرج ديالو. بالنسبه للمراه بيغط فاجينال، يعني افيك بغولور اي ديمو غيزون، يعني كيدير لها واحد الحكه وحريق، يعني هذا كيقضي على لي بروتوزوير اكثر، على لي فام، يعني لي فام عندهم لي سامبطوم هما صعاب، حريق، حكه. دونك بطبيعه الحال في او نيفو دو جينيتال ديالها. بالنسبه للتريتمون كندير واحد لونتيبيوتيك، وبالنسبه لهذوك المضاعفات ديالو بو دو كومبليكاسيون، ماشي شي حاجه. الليفير داخله في لي شامبينيون. الليفير اللي جبنا كونديدا هو واحد النوع من الليفير كيدير واحد لا مالادي اللي هي سميتها الميكوز جينيتال، يعني الجهاز التناسلي كيتصاب بواحد الشامبينيون. ولي سامبطوم عند الرجل كيكونوا غوجوز دو غلوند او ديمون جيزون، يعني واحد الحكه، يكون واحد الغدد
واحد الغدد حمراء على مستوى الجهاز التنفسي ديالو. بالنسبة للمرأة نفس الشيء، كيكون واحد الحريق، واحد سوفون انطونس يعني حاد، يعني بيرت فاجينال، دونك خطير بزاف. دونك تريتمون لوكال، يعني كيكون تريتمون لوكال سافو دير بومادا ولا هذا كيدهنها لديك المنطقة. ريسيديف فريكون، يعني ربما المضاعفات ديالو يكون متكرر، يعني اليوم وغدا حتى نقضيو عليه عادي هنينا. لانفيكسيون سيكسيول ترانسميسيبل اللي هي اي اس تي، انفيكسيون ميكروبيان بطبيعة الحال، لأن هاد الأمراض هادو كلها هي جاية من الميكروب. سو ترانسميت لور دو رابور سيكسيول، كيتقلو عبر علاقات جنسية دان انديفيدو بورتو دو لانفيكسيون فيغ لانديفيدو سوان، يعني من واحد مريض حتى لواحد بصحتو معافي. هذا نشوفو لو تيرم دو ديبيستاج اش كيقول. ديبيستاج هو التشخيص، ديبيستاج هو ما يسمى بالتشخيص. دير ديبيستاج اون مالادي يعني ديسيلي سا بريزونس ايفونتويل دون لورغانيزم، يعني كنشوفو واش فيه هذاك فيه هاد الامراض. دونك الكونتاجيون هي ترانسميسيون دون مالادي ان بيرسون سان بار كونتاكت ديريكت انديريكت، يعني كونتاميسيون انفيكسيون، يعني هذا كتسمى عدوى، يعني كينقل العدوى لداك الشخص اللي هو بصحته سليم غير عن طريق اللمس، او يعني عن طريق اتصال مباشر او غير مباشر. بالنسبه لي زيليمون اللي كتخدوي هاد لا غرافيتي، يعني هاد شكون هما العناصر اللي او بيان العناصر اللي كتنقل هاد الخطوره. دونك برومييرمون être porteur sans le savoir، يعني propagation rapide du germe، يعني ممكن تكون يعني سون لو سافوار، يعني كيتنقلوا بلا ما كنعرفوا، كتكون واحد الانتشار سريع ديال لي جيرم. صافي كيما راه طاري دابا في كورونا فيروس، هذا هو اللي كيتخدويز لا غرافيتي الخطوره ديال هذا سميتو. دوزيامون لي جيرم اتاك دي زورغان فيتو، يعني لاباري جينيتال بيان سيرفو، تي يعني لي جيرم. سيغتان جيرم اتاك بليزيور اورغان على فوا، صافي هنا فين تتجلى الخطوره ديالها. Certains symptômes n'apparaissent que quelques années après la contamination، زعما باش نقول بلي راني مريض بهذا الشيء، ولكن يعني باش نتداوى ما كيبانوش عليا لي سيمبتوم، الاعراض ما كيبانوش حتى دي زاني. هذا هو الخطر في الامر دابا اللي كيجعلو هادو. دابا كنقرا لكم لي زيليمون كيتخادويز لا غرافيتي، يعني العناصر اللي كتخلي نقولوا بلي هادشي خطير. دونك غرافيتي دي كونسيكونس، يعني ستيريليز كورنس، يعني شي حاجه لا ستيريليتي هو العقم ولا الكونسير ولا هذا. لو فيروس سون ترانسمي بار كونتاكت افيك لو سون او لو رابور سيكسيول، يعني الانتقال ديالو عبر الدم او عبر العلاقات اللي هما الجنسيه. بالنسبه للوقايه من هاد لانفيكسيون ديال سيكسيولمون، ديزولي، هاد الاس تي اللي هي لانفيكسيون sexuellement transmissibles ne sont pas une fatalité car on peut limiter leur propagation. صافي يعني ممكن نوقفوا الانتشار ديالها، يعني راه ماشي شي حاجه اللي هي سي، ولكن سي on suit rigoureusement les mesures de protection et de prévention، ولكن إلا تبعنا هاد الوقاية وتبعنا الطرق الصحيحة باش نوقفوا هاد الانتشار ديالو. بريسيرفاتيف، ديبيستاج، يعني نديرو الاحتياط ديالنا، التشخيص ديالنا في الوقت المبكر، تريتمون ناخدو الدواء، اي باغ لي كومبورتمون كونسيست اي ريسبونسابل، يعني نكونو مسؤولين على روحنا باش هادشي ما يكثرش. كاينه لا فيديليتي كونجوغال، d'accord, كاين l'hygiène de l'appareil reproducteur. صافي utiliser un préservatif en cas de doute, se faire dépister régulièrement. En cas d'infection, il faut se traiter rapidement
sous les responsabilités d'une médecin, d'accord, d'un médecin. Surtout éviter de soigner soi-même. Pour certains, dans l'hépatite B, il est possible de faire vaccin. Pendant le traitement, utilisez toujours un préservatif. يعني كيعطينا هنا باش اننا نحميو روسنا من هاد الوقاية، يعني تجنب الاتصالات الجنسية الغير شرعية، العناية بالنظافة، إخبار الشريك الجنسي، يعني داك اللي كيدير معايا الغولاسيون نقول له راني مصاب.